محدش شاف مجلس اداره نادي الزمالك يا جماعه؟ والله العظيم بجد. اصل اللي بيحصل ده كارثه، وللاسف محدش فيهم بيطلع يتكلم. لكن لما بناخد اي بطوله او بيحصل اي حاجه يعني في مصلحه المجلس، بيطلع يتكلم بسرعه جدا بصراحه، وبلاقيه مغرق كل السوشيال ميديا وكل القنوات الفضائيه. احنا اللي بيحصل فينا ده مش فير، مش فير خالص يا جماعه. جمهور الزمالك بجد يعني شال هموم ما يستحملهاش حد. مفيش نادي في مصر او خارج مصر بيحصل له اللي بيحصل لنادي الزمالك. في الحقيقه انا مش فاهمه هو فين مجلس اداره نادي الزمالك؟ بجد هو فين؟ ده سؤال انا بساله، انا مش بتريق خالص دلوقتي. هو فين؟ ما هو مش منطقي خالص ان يبقى فيه نادي عليه كل القواضي دي وكل المشاكل دي والمصايب اللي انا لسه هقولها دي، وما بيطلعش يتكلم ولا يرد ولا يحل. يعني انا مش عايزاه كمان يطلع يرد، انا عايزه حلول، انا عايزه شيء ملموس احس فيه ان انت موجود. ما هو انت طالما وجودك زي عدمه، قاعد ليه؟ انا كلامي واضح. انا حرفيا كل يوم بصحى يا اما على ايقاف قيد يا اما على لاعب بيشتكينا عشان مستحقاته. فاحنا على هذا المنوال احنا المفروض نطلع نعلن افلاسنا بقى، صح؟ ولا نقفله احسن؟ نقفله احسن والله. اصل هو احنا كده ما عندناش فلوس نجيب مدربين، واللعيبه حتى اللي عندنا اللي هي اصلا مش ما ينفعش تشيل نادي الزمالك كتير بتفسخ عقدها. تمام؟ فدلوقتي النادي بقى هيقام على ايه؟ ما هو ما فيهوش حاجه حقيقي، ما فيهوش حاجه. فماذا بعد بقى؟ ها؟ طيب خلينا نبتدي ونقول يا جماعه انه زي ما قلنا قبل كده في الفيديو اللي فات، في لعيبه فسخت عقدها. زي كان اولهم صلاح مصدق. صلاح مصدق فعلا فسخ عقده خلاص ولم هدومه ومشي. الموضوع ما وقفش عند كده، عبد الحميد معالي كمان انظر الزمالك بفسخ عقده وتقريبا شبه اتفسخ خلاص، لان هما ما كلموش الولد كمان، يعني ما كلموهوش حتى يقولوا له نديك جزء مستحقاتك ويحاولوا يحلوا الموضوع بشكل ودي. لا عادي طنشوه، كله بيطنش يا باشا خالص بقى. الموضوع وقف عند كده؟ ما وقفش عند كده. احمد الجفالي كمان سمعت انه هيقدم فينا شكوى ويفسخ عقده. الموضوع ما وقفش عند كده، خد الجديد بقى، الجديد اللي انا لسه صاحي عليه النهارده. ماشي؟ بنتايج الظهير الايسر لنادي الزمالك. ماشي؟ الصفقه الاجنبيه اللي احنا كنا يعني مبسوطين بيها جدا. ماشي؟ انظر الزمالك بفسخ عقده، وده مش كلامي على فكره، انا مش جايبه الكلام ده مني خالص، انا ما بطلعش اقول حاجه غير لما تكون حصلت او عن طريق اعلامي. طيب الكلام المره دي عن طريق الاعلامي ابراهيم عبد الجواد، هو اللي كتب ده وقاله. فخلينا نكون لسه يعني استقبلوا بقى الاخبار اللي جايه لسه كمان. اخوان بزيرة يا جماعه قال لمجلس اداره الزمالك من الاخر كده انا هقدم فيكم شكوى. قالها صريحه يعني، انا والله بقالي كتير ما خدتش مستحقاتي وكده، من الموضوع مش في حاجه غلط يعني. في ايه بقى؟ وبعدين الناس عماله تفسخ عقدها معاكم، فالراجل قلق وعنده حق يقلق والله. طيب وبالتالي اخوان بزيرة في طريقه لفسخ عقده مع نادي الزمالك، وعلى هذه الشاكله كل الاجانب في نادي الزمالك، عشان لسه هنكمل القايمه طويله. ماشي؟ حتى شيكو بنزا، تخيل حتى شيكو بنزا اللي احنا اصلا مش عاجبنا شيكو بنزا هيفسخ عقده والله. الموضوع لسه مكمل. عندك يا سيدي عدي الدباغ وادم كايد، الاتنين الثنائي الفلسطيني، قرر ان هو يستفسر من الاداره بشان المستحقات. هو في يا جماعه اللي بيحصل بقى؟ هتدونا مستحقاتنا ولا نروح نشتكي ولا ايه؟ طبعا انا عايزه اقول هنا حاجه مهمه قوي. موضوع فسخ العقد ده مش جديد على موضوع حسين لبيب ومجلسه كله. ليه؟ لان الموضوع ده اتكرر قبل كده. تمام؟ طب اتكرر امتى؟ فاكرين يا جماعه كان لاعب كده عندنا اسمه ابراهيم القناضاي؟ ده فسخ عقده برضه مع حسين لبيب قبل كده ومشي عادي. طيب فاكرين كونراد مشلاك ده؟ فاكرينه؟ ده برضه فسخ عقده، والمفروض ان دي قضيه علينا اصلا ولسه ما اتحكمش فيها.
طبعا يبقى كده عندك ابراهيم نضاي، مشلاك، صلاح مصدق، عبد الحميد معالي، بنتاج جاي في السكه، وبقيه الاجانب. خلينا نكون متاكدين يا جماعه ان مجلس الاداره الحالي تقريبا كده يعني اختفى. والله انا لحد دلوقتي مش شايفه حد فيهم، مع اني كنت بشوفهم كل يوم والله العظيم في الاعلام. وقت الجد اختفوا، وانا عماله ادور عليهم من امبارح والله بس مش لاقيهم. عايزه اقول انه نادي الزمالك خلاص كده بيخرب، ده اذا ما كانش خرب فعلا. تمام. طيب المفروض انه في حاجه من الاتنين، يا اما مجلس الاداره الحالي بيعمل كل ده عشان القضيه بتاعه الارض اللي هي يوم 23 ديسمبر فبيضغط، بس للاسف يعني انا مش فاهمه هما ازاي مش مدركين انه عقبال ما هما بقى يتحاكم في الارض دي هتكون كل اللعيبه مشيت. لان انا جاي لي اخبار كمان ان اللعيبه المصريه بتشتكي، فمش هيكون في لعيبه اصلا، فالارض هترجع لمين؟ محدش قال لكم؟ طيب في اخبار تانية بتقول انه مجلس اداره نادي الزمالك تقدم استقالته فعلا لوزير الشباب والرياضه، بس وزير الشباب والرياضه رفض، مش عشان هو مش عايز مجلس الاداره الحالي يستقيل، لا خالص، لانه مش لاقي البديل. بكل بساطه لو مجلس الاداره الحالي يا جماعه استقال هيبقى مطالب وزير الشباب والرياضه انه يعين مجلس معين. تمام. طيب مين المجلس المعين اللي راضي يجي؟ محدش راضي يجي. ليه؟ لان نادي الزمالك عشان يبدا يشتغل حتى او زي ما بيقولوا هو ميت ومحتاج حد يحييه، عشان حد يحييه محتاج يدفع 1.5 مليار. انتوا متخيلين الرقم؟ 1.5 مليار عشان يحييه تاني، يبدا يشتغل تاني، مش عشان يجيب صفقات، عشان يحل المشاكل اللي عليه. تمام. طيب طبعا وزير الشباب والرياضه نفض اكيد لازم ينفض، يعني هو هيحط نفسه في ازمه ليه؟ راجل مشغول مش فاضلنا. فقرر ان انا مش هقبل استقالتكم، والله انتوا تتصرفوا، اطلعوا بقى صرحوا الجمهور، حلوا مشاكلكم بنفسكم. والحقيقه انا مش فاهمه ازاي مجلس الاداره الحالي معتمد على فكره ان انا يا اما هستقيل يا اما ترجعوا لي الارض. ازاي ده بيشيل نادي الزمالك، مجلس كده بيدير نادي الزمالك ازاي؟ والله العظيم انا مصدومه من فكره الهروب الجماعي اللي هم بيعملوه. قد ايه هم فشله، قد ايه معرفش، يعني مش لاقي لهم وصف. والله هو في كلمه تانية غير فشله بس بقى مش هينفع اقولها. طيب خلينا نقول انه للاسف تاني الزمالك عنده مصايب سودا ومفيش حلول. ورسالتي لاي حد زملكاوي، ما تفتحش السوشيال ميديا خالص بقى اليومين دول. ليه؟ لان انت هتسمع اخبار منيله ب60 نيله، كل يوم هتصحى على ايقاف قيد لان لسه في ناس مشتكيانه ولسه ما اتحكمش في قضيتها، ده غير ال6 قواضي طبعا اللي اتحكم فيهم، ماشي؟ ده غير ان كل يوم هتسمع عن لاعب فسخ عقده. وعلى فكره الموضوع مش متوقف على الاجانب بس، في مصريين كمان قريبا هيفسخوا عقدهم من نادي الزمالك.